سبحان الله العظيم وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده أستغفر الله. سبحان الله العظيم وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده أستغفر الله. سبحان الله العظيم وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده أستغفر الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد محمد وبارك وسلم عليه. اللهم إني أسألك رحمة من عندك تهدي بها قلبي وتجمع بها شملي وتلم بها شعثي وترد بها ألفتي وتصلح بها ديني وتحفظ بها غائبي وترفع بها شاهدي وتزكي بها عملي وتميز بها وجهي وتلهمني بها رشدي وتعصمني بها من كل سوء. اللهم إني أسألك إيمانا يبشر قلبي وأسألك يقينا صادقا ليس بعده كفر ولا شرك ولا شك. وأسألك رحمة أنال بها شرف الكرامة في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك
فوز عند القضاء ومنازل الشهداء وعيش السعداء ومرافقة الأنبياء والنصر على الأعداء. اللهم إني أنزل بك حاجتي وإن قصر عنه رأيي وزعف عنه عملي وافتقرت إلى رحمتك وأسألك يا قاضي الأمور يا شافي الصدور كما تجيرني من البحور أن تجيرني من عذاب السعير ومن دعوة الثبور ومن فتنة القبور. اللهم ما قصر عنه رأيي وزعف عنه عملي ولن تبلغه النية أو أمنيتي من خير وعدته أحدا من عبادك أو خير أنت معطيه أحدا من خلقك فإني أرغب إليك فيه وأسألك يا رب العالمين. اللهم اجعل هادين ومهديين غير الضالين ولا مزلين حربا لأعدائك وسلما لأوليائك نحب بحبك الناس ونعادي بعداوتك من خالفك من خلقك. اللهم هذا دعاء منا ومنك الإجابة وحاز الجحد عليك التكلان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. هما يا ذا الحبل شديد والأمر رشيد أسألك الأمن يوم الوعيد والجنة يوم الخلود مع المقربين الشهود
الركع السجود والموفين بالعهود. إنك رحيم ودود إنك تفعل ما تريد. سبحان من تعدف بالعزي وقال به سبحان من لبس المجد وتكرم به سبحان الذي لا ينبغي التسبيح إلا له. سبحان ذي الفضل والنعم سبحان ذي الجود والكرم سبحان ذي الهيبة والبهاء سبحان ذي العظمة والكبرياء سبحان الذي أحصى كل شيء بعلمه. اللهم اجعل نورا في قلبي ونورا في قبره ونورا في سمعي ونورا في بصري ونورا في شعري ونورا في بشري ونورا في لحمي ونورا في دمي ونورا في مخي ونورا في عظامي ونورا من بين يدي ونورا من خلفي ونورا عن يميني ونورا عن شمالي ونورا من فوقي ونورا من تحتي. ما جعل نوراتني نوران وزد نوران لا نور يا نور يا نور يا نور يا مدبر الأمور يا مقدر الأعوام والشهور صل على النبي محمد وآل محمد. اللهم إنا نسألك تعجيل عافيتك وصبرا على بليتك وخروجا عن الدنيا إلى رحمتك. اللهم اجعل خواتم عملنا رضوانك. اللهم اجعل خير أيامنا يوم لقائك.
ما إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا بديع السماوات والأرض يا غياث المستغيثين نسألك بنور وجهك الكريم أن تحيا قلوبنا وأجسامنا بنور معرفتك يا الله يا الله برحمتك يا أرحم الراحمين السرور الكائنات اللهم صل على محمد وآل محمد يا غفار